السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم غادي نوري لكم كيفاه تخدموا عفسه ايدي تصلح الكاي جورنال والكاي دو روسيت ولا لي بلانور اللي باغيين يخدموا كراسه تخطيط. اش تجيبوا؟ ديجا راني فصلتو. شوفوا، تسحقوا غير كارني نورمال، جست انكم تقلعوا له الوراقي وتقلعوا له كل شيء. دروك نوري لكم المراحل غير شويه شويه كيفاه تامبريمو. ديجا هذه الوراقي راني امبريميتهم A5. شوفوا راني مغلفه كي اللي ملهي وكي اللي منا لزوج كيف كيف. دونك وكيفاه تاني ديروا A5 في الميكرو. دونك شا تسحقوا كارني وتقلعوا لها السلك. فوالا تيطاشوه من السلك تاعو. ها ايوا، الا ما راكوش باغيين تبدلوا من الداخل، كو باغيين تبدلوا غير الغلاف، ديتاشو الغلاف من السلك، حلوه. اذا واش نجيبو الغراء ستيك. فوالا ديجا مسكينه منا داير. نجيبو غراء ستيك هذا ونديرو كميه معتبره، نديرو كميه مليحه يعني تاع الغراء. هاد الفيديو تامنوا راني مصورته 2 فوا، هادي لا 3 مي مانيش فاهمه على لا كاليتي ديماج تخرج لي عيانه. دونك بعد ما كملت ايطاليت بيان، نجيب اون فوتو عفسه اي حاجه راني باغيها انا ونديرها. فوالا باغ اكزومبل راني باغي هادي مثلا، راني باغي هاد الصوره. اذا نضغط عليها جيدا، نخرج منها الهواء وكلش. يعني انا عندي لامبريمونط نواغي بلون، سي بور سا درت نواغي بلون. دونك نروحوا للجهه اللي منه. واش ديروا؟ نقصوا شويه من هادو الجوانب. ومن بعد اش نديروا؟ شوفوا كتشوفوا هنا نخلي واحد شويه هنايا. فوالا فوالا. دونك نعاود ندير الغراء تاعي. دونك وبعدها تاني نطوي ونقفل هكا. هذه المرحله الاولى. تبغوا ديروا كولا تاع اللوح، ديروا كولا تاع اللوح زعما نورمال، ماشي هو اللي ما تقووش، سينو توسخ لكم البابي تاعكم بزاف. كيما راكم تشوفوا. دروك شنو نجيبو هاد واحد النوع تاع الغلاف شفاف، تما تقلعوا له كيما هكا وتبلاصو. تشوفوا شفاف. دونك نخلو النصف الاخر كيما هكا. لا فوتو تاعكم ما غاديش تتجرح لكم ولا تبهاق ولا تضيع ولا نورمال. شوفوا زعما، شوفوا يلصق غايه. عارفوا كي تلصقوا برك من الاولى باش يخرج لكم مليح. سموه بروتيج اديزيف لاصق. فوالا. دونك هنايا شوفوا، دروك شوفوا هنا ديروا من تجو منا. شوفوا روحوا غير هكا، ومنا تاني نحو غير شويه خط مائي. شويه روحوا منحاني زعما الخط هذاك، روحوا له منحاني انه شويه يلصق. يلصق يعني يلصق بزاف، قوي جدا. يعني اللي داره نقول له شكرا.
انك دبرت لنا كيفاه نخدموا دي كارني وين لا باج دو غارد ما تروح لهمش بلاستيفيكاسيون. انا في مستغالي ما لقيتش وين ندير بلاستيفيكاسيون، دونك نبهتني وحده قالت لي بلي هذا ينفع، دونك درته. جيسبر ليدي تكون تعجبكم. دونك درنا الاول. شوفوا الا كاش ما لقيتو هنايا، كاش ما لقيتو هنا زياده ولا ديروا غير هكا بالمقص ونحوها. نروحو نديرو الزاوجه. تبغوا زعما حتى منا تسقموا اون اوتر باج تقدروا ديروا عفسه وحده اخرى. باغ اكزومبل تجيبوا اون اوتر باج بلانش ديروها هنا في الوسط، يكون فيها تام ولا ما يكونش فيها تام، نتوما دبروا ريسانكم. تبغوها بيضه سامبل ولا بيضه فيها تام يعني مرسومه، تلصقوها لداخل. انا نروح نجيب لكم وحده نديروها فيها تام ونشوفوا كي غادي نخدموا. دونك انا جبت سكوتش دوبل فاس فوالا، ونشوف وين غادي نحط سكوتش دوبل فاس. غادي نستخدم هذا في الجهه اللي ما فيهاش هذاك الجلد، وفي السكوتش دوبل فاس من الجهه اللي فيها الجلد كيما هكا، شغل نضمن ثبات تاع الصوره نتاعي تكون ثابته جيدا. والجهه اللي فيها الكارطون راني ندير فيها هذه العفسه. دروك شنديرو ومن بعد نجيب المقص ونبدا نعلم فيه دوك التقابي اللي كاينين في الكارني كامل، نعاود نرشحهم واحده بوحده باستعانه بالمقص ونعرضهم بالاستعانه بقلم فوالا. نديرهم على الجانبين حتى يتسقموا لي. ايا ونقدر نرجع انايا الكارني تاعي كيما كان، نعاود نلصقه وتكون عندي باج دو غارد الله نقيه شابه. لومبالاج يكون تاعها شباب فوالا، خير من هادوك اللي بالاسي تاع يخدموا كيما كاينين وحدين يخدموا كيما شنقولوا ستيل تاع اكسبوزي. ما سا مارش با بور مو، انا ما بغيتاش نهائيا ستيل تاع اكسبوزي. صافي يديروا بابي ا 4. دونك هنايا بالنسبه للبابي ا 5 ندخلوه في الامبريمونت فوالا، ونروحو هنا للبيسي باش نفهمو غايه. شوفوا الاولى هني حليت دوكيمون فيرج. نروح وين؟ نروحو لميزون باج تهيئة الصفحة ونختاروا لاطاي نتاعش، لاطاي نتاع واسمع هادي الورقة تاعنا فوالا تاي. نروحو A5 باسكو غادي نخدمو على A5. سي بون هيا لا A5. نروحو نختارو الاورينتاسيون، تبغوها بيزاج تبغوها ستاند هكا يعني شنقولو راهي كيما هاي اوريزونتال بورتري ولا بيزاج فوالا بورتري و بيان بيزاج. وتخدموا عليها راكو باغيين تخدموا هنا في لو فون. انا
باغ غادي نوريكم اون ايدي بلي ديروا اون فورم ودخلوا في لا فورم ايماج. نروحوا نديروا انسيرسيون هنايا، تروحوا فورم وتجيبوا فورم وتختاروا فورم. باغ غادي نختار هاد لا فورم نرسمها انا هنا عندي في الصفحه. فوالا هاي لا فورم تاعي. من نروحوا لا فورم دايرين هنا رومبليساج دو فورم. نتوما هنا في رومبليساج دو فورم باش شويه تركزوا معايا، روحوا ايماج، دخلوا ايماج واختاروا ايماج. انا نختار ونجي انايا كالندريي تاع نوفمبر وندير انسيري. كي ندير انسيري غادي تجي نيشان في هذيك لا فورم. لا فورم باش ديروا لها اخفاء هنايا كونتور دو فورم نديرو بلون اي فوالا لا فورم راحت. ومن تحت لا ديروا الترتيب كيما تبغوا، واش حبيتو ديروا تكتبوا تو دو ليست، تكتبوا بروغرام اللي عندكم. المهم انا عطيتكم واحد ليدي ودروك نسيي معاكم نبروغراميها. دونك انا هنا عندي دخلت دي فورم وراني ندير لهم في الظلال. هذا ما كان ديروا غير هنايا ايفي دومبر ماشي حاجه كبيره. دروك شنديروا نروحوا هنا فيشي ونروحوا امبريمي ونديروا aperçu avant d'imprimer. دونك يعطينا لابيرسو سي بون. راه يبان لي بلي كاين واحد راه خارج على الاطار. انا نروح نسقم الاطار هنا مفتوح ما يبقاش يخرج لي منا. نسقموا الاطار دونك رحت غيرت غير في البلاصه تاعهم مبغاش تنجح لي. ونشوفوا في لابيرسو شويه مازالت ناقص منها مي معليش. غادي نروح ندير امبريمي. alors la page en cours, nombre de copies 1. ok. دونك وهي لا خرجت لنا ونبلاصوها في الكارني تاعنا سون بروبليم كيما راكم تشوفوا. هاي اللي خرجت لنا. دونك نجيو نعاودو نبلاصوه. هاي الحديده تاعنا نورمالمون نبداو بهذا اليمنى اللي على اليمنى وندخلوه فوالا. ومن بعد نبداو بالاوراق تاعنا نرتبوهم كامل وندخلوهم. ومن بعد نجيبوا الورقه التاليه اللي على اليسرى فوالا. ويكون عندنا كارني تاعنا واجد كيما هكا. وريت لكم كيف ديروها A5 وخدمتنا وصوالحنا. ومن بعد نكمل انا الاوراق تاعي وحدي. انا وريتكم لو برينسيپ وانتم كملوا وحدكم.